السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نشوف معكم دابا النموذج الثاني من اكزاما ديال اتوميستيك. دونك هاد الاكزاما غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، يعني يمكن لكم تيليشارجيوه تحاولوا تخدموه اي ابخي شوفوا معنا لا كوريكسيون. على بركة الله نشوفوا بالنسبة لأول كيستيون. عندنا هنايا كي لونسومبل دو بارتيكول سوباتوميك à la masse la plus importante. يعني شنو هي المجموعة اللي فيها لي بارتيكول سوباتوميك. لي بارتيكول سوباتوميك يعني كنقصدوا بهم لي بروتون لي نوترون اي لي زيليكترون. اوكي، يعني المكونات ديال لاطوم اللي عندهم لا ماس لا بلو امبورطونت، يعني لا بلوز امبورطونت يعني اللي كبيره بزاف. شكون هاد المجموعه؟ عندنا في المجموعه الاولى دو بروتون اي دو زيليكترون. دونك باش نبداو نجاوبو او ميم طون ديال واحد التذكير، كنعرفوا على ان لا ماس ديال بروتون كتساوي تقريبا لا ماس ديال نوترون. اوكي، يعني لا ماس ديال بروتون تقريبا كتساوي لا ماس ديال نوترون. وبالنسبه لا ماس ديليكترون يعني كنعرفوا على انها كتكون صغيره بزاف. اوكي، يعني لا ماس دو بروتون نوترون هما كيكونوا كبار بشكل كبير على لا ماس ديال واحد الالكترون، بحيث ان هاد لا ماس ديليكترون كنعتبروه مهمل نيجليجابل وبيان كيساوي تقريبا زيرو. فهم؟ يعني نيجليجابل. دونك لا ماس اللي كتكون كتهمنا هي لا ماس دو بروتون اي لا ماس دو نوترون. دونك هنايا غنبقاو نحسبو حنا غير لا ماس ديال البروتون والنوترون. عندنا هنا جوج ديال البروتون وجوج ديال لي زيليكترون، دونك هادو لا ماس ديالتهم تقريبا كتساوي زيرو، دونك كيبقى لينا فقط دو. بالنسبه لهنا عندنا دو بروتون ان نوترون اي ان الكترون. الالكترون يعني غيمشي، غيبقى لينا فقط دو بلس ان، حيت هادو بحال بحال اللي هو لا صوم ديالهم هو دونك عندنا 3. بالنسبه للسي عندنا ان بروتون ان نوترون اي دو زيليكترون. دونك هاد دو زيليكترون يعني نحيدوهم، كيبقى عندنا فقط بروتون و نوترون، يعني لا صوم ديالهم هو 2. بالنسبه للدي عندنا فيه دو بروتون اي دو نوترون، دونك هادو غادي نجمعوهم يعطيونا 4. وهنا ان نوترون اي 3 زيليكترون، دونك لي زيليكترون كيعطيونا 0، دونك كيبقى لينا لي نوترون اللي هو 1. دونك في هاد الاختيارات شكون فيهم اللي عندنا عنده لا ماس كبيره؟ دونك هما دو بروتون بلس دو نوترون، يعني هو الريبونس دي. نشوفوا بالنسبه لا دوزيام كيستيون. عندنا سوا l'atome de plomb 207 parmi les propositions suivantes laquelle est correcte. يعني قال لك لتكن هاد الذره ديال البلومب عطاونا شحال فيها، يعني فيها 82 في الزد و 207 نومبر دو ماس. كنلاحظوا هنايا يعني طالبين اننا خاصنا نحدو لي نوترون لي بروتون اي لي زيليكترون. اوكي، دونك نحاولوا نجاوبوا على هاد لاطوم. عندنا البلومب فيه 82 في الزد و 207 في ا اللي هو نومبر دو ماس. دونك شحال غيكون فيها من بروتون، شحال يكون فيها من نوترون، وشحال غيكون عندنا فيها من الكترون. كنعرفوا لي بروتون يعني هو هاد النومبر نيت، دونك غيكون عندنا 82. بالنسبه نومبر دو نوترون يعني هو ا موان زد، يعني غنديرو 207 ناقص 82 اللي هي 125. سي بون. بالنسبه للعدد ديال لي زيليكترون، بما ان هاد لاطوم يعني نوتر محايده، يعني غيكون عدد ديال لي زيليكترون هو نيت العدد ديال لي بروتون، دونك 82 الكترون. سي بون. دابا نشوفوا شنو هو الاقتراح اللي فيه هاد لي دوني اللي تلاقينا. كنلاحظوا بلي كاين عندنا هنايا في لي نوترون يعني عندنا 125، دونك عندنا 125 نيكليون 125 نوترون، دونك اللي هي هادي. وعندنا 82
électrons et 82 protons. Donc la réponse ديالنا غيكون هو D. نشوفوا بالنسبة la question 3. Laquelle des propositions ci-dessous correspond à l'énergie d'ionisation de l'ion hydrogénoïde بيريليوم 3+. يعني مطلوب منا هنايا شكون من هاد الاقتراحات اللي كاين في التحت اللي كيوافق الانرجي ديونيزاسيون ديال هاد الهيدروجينويد. دونك خاصنا نحسبوا هنا الانرجي ديونيزاسيون بالنسبه لا كيستيون 3. كنعرفوا على ان الانرجي ديونيزاسيون كتكون كتساوي ولا نسميوها اي باش تجينا واضحه، اللي كتساوي دلتا او اللي هي l'énergie ديال niveau final moins l'énergie ديال niveau fondamental اللي هو E1. كنعرفوا على ان l'énergie ديال الفينال كتكون كتساوي 0 و l'énergie ديال niveau fondamental يعني هي اللي غيخصنا نحسبوها، دونك moins E1. دونك est égal على حساب العلاقه ديال بوغ عندنا moins ديال moins 13,6 fois z au carré sur n au carré. دابا فقط يكفينا أن نطبقو. عندنا هنا النيفو هو نيفو 1 دونك نعوضوه ب 1. وبالنسبة للزد يعني كاين عندنا هنا أن البيريليوم كيكون عنده 4 بروتون، يعني عندنا فيه 4 بروتون. بالنسبه لدوك التروالين ديال لو طابلو بيريوديك يعني ضروري ما خاصك تكون حافظهم، مفهوم؟ حيت ما كيتعطاوش لك بحال دابا مثلا البيريليوم انت خاصك تكون عارف بانه عنده 4 بروتون. دونك نجيو هنا نعوضو الزد ب 4. دابا الا حسبنا هاد درنا التطبيق العددي وحسبناه غيعطينا 217,6 الكتروفولت. نشوفوا شنو هو الاقتراح اللي كاين فيه هاد الريبونس. كنلاحظوا هو الاقتراح B. Très bien. ندوزو la question 4. On considère le diagramme simplifié ci-dessous des niveaux d'énergie du mercure sans considération d'échelle donnée. عندنا la constante de Planck وعندنا la vitesse du lumière. بالنسبة la question 4 laquelle des affirmations suivantes est vraie. يعني شكون من هاد المقترحات اللي كاينين لتحت اللي صحيح. عندنا les transitions indiquées correspondent à des radiations émises. وعندنا les transitions indiquées correspondent à des radiations absorbées. يعني عندنا هنايا واحد جوج ديال الاقتراحات، يعني الانتقالات اللي كاينين هنايا في هاد الدياغرام كيشيروا واش لواحد غادياسيون ايميز يعني واحد غادياسيون منبثق يعني اللي كينبعث، او بيان عندنا غادياسيون ابسوربي ولا واحد الاشعاع اللي كيكون ممتص. دونك كتذكير لهاد الفكره كنا شفنا على ان في لي نيفو مثلا هنا كيكون عندنا n est égal à 1 n est égal à 2 هنا n est égal à 3 و n est égal à 4 ainsi de suite jusqu'à l'infini. فهم؟ دابا مثلا عندنا الالكترون في ليطا فوندامونتال ملي كيبغي يطلع لواحد نيفو سوبيريور اشنو كيخصنا نعطيوه يعني واحد الانرجي. اوكي يعني كنعطيوه حنا واحد الانرجي باش كيقدر يطلع للنيفو سوبيريور. ولا كان عندنا يعني كاين هو في واحد النيفو عالي سوبيريور وبغى يهبط للنيفو انفيريور، يعني شنو كيخصو يدير هاد الالكترون؟ كيخصو يفقد واحد الانرجي، يعني هذه اللي كتسمى ليميسيون وهنا كيخصو لابسوربسيون. دونك بالنسبه لهاد
المثال اللي عندنا هنايا عندنا نيفو فوندامونتال اللي هو هذا هو n est égal à 1 هذا n est égal à 2 n est égal à 3 ainsi de suite. دونك كنلاحظوا انه كيجي من واحد النيفو سوبيريور كيجي لواحد النيفو انفيريور اللي كاين في التحت. دونك هنا كيكون عندنا ليميسيون دونك الريبونس اللي غيكون كوريكت هو A. بالنسبه للسي عندنا لي ترانزيسيون انديكي كوريسبوند aux séries de Lehmann et de Paschen. وعندنا أيضا les transitions indiquées correspondent aux séries de Balmer et de Paschen. Donc هنا كيدويو على les séries. donc نحاول نديرو التذكير ديال les séries. كنعرفوا على أن يعني les électrons إلا كانوا كيهودوا لهاد نيفو 1 دائما كلهم كيتسموا بسيري de Lehmann. Ok, série de Lehmann. اللي كيجيو لهاد النيفو 1. إلا كانوا كيجيو للنيفو 2 des électrons يعني كيكونوا كيهودوا للنيفو 2 هاد لا سيري كلها كتسمى بسيري دو بالمير. اوكي إلا كانوا كيجيو للنيفو 3 كتسمى سيري دو باشين. ولا كانوا كيجيو للنيفو 4 كيتسماو سيري دو براكيت. ولا كانوا كيجيو للنيفو 5 كيتسماو سيري دو بيفون. دونك حنا كيهمونا غير هاد ثلاثه. اشنو كنلاحظوا على ان هاد الغايون الاولاني مهود لاش للنيفو 1 والنيفو 1 قلنا هو بالمير. بالنسبه لهاد لي دو غايون كيجيو للنيفو 3 اللي هو باشين. دونك عندنا بالمير اي باشين. دونك الريبونس لي كوريكت هنا ايضا عندنا هو دي. مفهوم؟ دونك عندنا هنايا جوج ديال لي ريبونس عندنا ا اي دي. بالنسبه لا 5e question quelles sont les fréquences des 3 radiations indiquées. يعني شكون في هاد لي فريكونس ولا شنو هما لي فريكونس ديال هاد لي 3 رادياسيون. دونك باش نحسبوا حنا لا فريكونس كنعرفوا واحد القاعده. يعني بالنسبه لا كيستيون 5 كنعرفوا على ان دلتا او est égal او فينال موان او انيسيال. وايضا العلاقه ديالتها مع لا فريكونس اللي هي h فوا مي. دونك هنا ما تنساوش دائما ديروا لا فالور ابسولو يعني باش يخرج لكم الرقم بوزيتيف حيت لينيرجي حنا بغينا نحسبوا دلتا ديال لينيرجي. دونك هادي اشنو كتعني اننا الا بغينا نجبدو مي غتكون هي دلتا او sur la constante de Planck H. مفهوم؟ دابا بقى لينا فقط نحسبوا دلتا او نحسبوها بالنسبه لهاد الغايون الاول. دونك نحسبوا مي 1 est égal. دونك فينال ديالها هو هذا اللي لا فالور ديالتو هي 4,67 موان انيسيال لا فالور ديالتو هي 7,73. سي بون. ما نساوش لا فالور ابسولي خاصنا نديروها sur la constante de Planck اللي هي 6,62 fois 10 à la puissance moins 34. اوكي سي بون. دابا فقط كدير التطبيق العددي ديالك غادي تلقاها كتعطيك 7,4 fois 10 à la puissance 14 هرتز. سي بون مزيان. بالنسبه الى حسبنا بنفس الطريقه مي 2 تاع الغادياسيون الثاني يعني غادا تعطينا 7,34 fois 10 à la puissance 14 هرتز. اوكي
وبالنسبة مي 3 غتعطينا 6,86 fois 10 à la puissance 14 Hz. دونك هادو هما لي ريبونس ديالنا ديال لي فريكونس. نحاولوا نشوفوا الاقتراحات اللي كاينين عندنا في ريبونس. كنلاحظوا عندنا اول وحده اللي هي 7.4 دونك كاينه في الريبونس ا، كاينه في الاقتراح ايضا سي. دونك نشوفوا بالنسبه للاقتراح الثاني عندنا فيه 7.34. كنلاحظوا باللي كاين عندنا في الاولى 1.2 دونك اقتراح خاطئ. بالنسبه للسي عندنا فيه 7.3 دونك هما خداو فقط واحد الرقم مورا الفاصله، دونك غادي يكون كوريكت. بالنسبه لاخر اقتراح عندنا هنا 6.86 وهنا كاين 6.9 دونك قريبه ليها. دونك هذا هو الريبونس ديالنا. دونك غادي نحبسو هنايا. اوكي، التتمه ديال الاكزامان غنخليوها في فيديو مقبل باش يجينا الفيديو قصير. اوكي، نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو. ما تنساوش تضغطوا على زر لايك، شاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. كان عندكم شي اسئله ولا شي اقتراحات يمكن لكم تخليوها لينا في كومونتير، ونشوفكم في الفيديو المقبل بحول الله. قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.